السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. كما كتشوفوا اليوم جيتكم فيديو مختلف، بغيت نشارك معكم العصير كما وعدتكم. فيما بغيت ندير شي حاجه بغيت نشاركها معكم. هانتوما كي تشوفوا هذا العصير اللي غادي نديروه بالديسير. كيجي زوين وكيجي خفيف وكيعجب الدراري الصغار والكبار. وانتم ان شاء الله غتتابعوا معايا وتشوفوا الطريقه والمكونات وطريقة التحضير. وما تنساوناش كالعاده بجيم ابوني والتعليق الزوين اللي كتخليو ليا في التعاليق، وكنشكركم بزاف وشكرا لكم. ودابا غندوزو لطريقه التحضير. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. كما كتشوفوا اليوم ان شاء الله يا ربي بغيت نشارك معكم واحد العصير اللي كيجي زوين ديال الدار بالديسير. عندي هنايا الليمون، ها هو كتيبان لكم. عندي هنا واحد المانغ وواحد الحبه ديال الكاكي وجوج بنانات وثلاثه ديال التفاحات. راه كيجي البنات رائع، وانتم ان شاء الله يا ربي غتتبعوا معايا الطريقه وتشوفوا كي تيجي. راه تيجي زويون. دابا اول حاجه البنات غادي نعصر الليمون. عندي هنا واحد الكيلو ديال الليمون غادي نعصرو، ومن بعد عاد نقي هذا الشيء وغادي نطحنو وغادي تشوفوا ان شاء الله يا ربي النتيجه كي تيجي. راه كيجي زويون كيجي البنات، تبعوا معايا وراه غتشوفوا كي تيجي. كما كتشوفوا البنات دابا غنطحن. اول حاجه غنطحن الليمون راه مغسول. دابا غنطحنو هو الاول، غنعصروه باش عاد نطحنو مع الديسير وغادي تشوفوا كي تيجي. راه كيجي زويون. بسم الله. كنقطعوه هنا باش لا هانتوما. بسم الله. صافي دابا انا كنطحن الليمون. دابا البنات بقات لي هاد الاخرى هادي صافي. صافي دابا صافي انا ساليت. صافي البنات راني ساليت. دابا غادي نقي الديسير ديالي باش غادي نطحنو مع هذا الليمون وتشوفوا كي تيجي. راه تيجي غزال تيجي. هانتوما كي تشوفوا كيلو ديال الليمون عطاني واحد الكميه كثيره. ها هو. دابا ان شاء الله غادي نجيب مونينيكس باش نقي الديسير ديالي باش نطحن هذا الخليط هذا. كما كتشوفوا دابا نقيت التفاح والبنان. دابا غنقي حداكم هذا كاكي. كاين اللي كيطحنوا بالقشره ديالو، انا كيخصني نقيه على حساب الدراري ما تيبغيو لياش. واللي عندكم اللي عنده اللوز ولا الكركاع والزبيب عرفتي راه كطحنوا معاه تيجي زويون تيجي. انا غير هاد المره تقاد عليا داكشي ما عنديش، اما راه كنخلطو معاه كيجي زويون تيجي. وكما وعدتكم فيما نبغي ندير شي حاجه جديده هكا راه كنشاركها معكم. دابا كنقطعو باش كيجينا ساهل. نقطعو كامل طريفات صغيورين
باش يجينا ساهل في المونينكس. دابا غنقي عاوتاني هاد مانغا. سبحان الله، هاد الكيكي هذا كتنقيه بحال اللي كتنقي مطيشه. دابا غنقيو عاوتاني هاد المانغا هادي، نحيدو لها غير بشويه من الفوق. عصير طبيعي كيجي زوين وصحي لوليداتكم. نقيوها كامله. خليتها هنا حتى طابت مزيان. وكنعطيكم واحد التحيه لخوتنا الجزائريين السعوديه، جميع الدول اللي متبعيني كنشكركم بزاف وعلى التعاليق ديالكم الزوينه اللي كنلقى. والله العظيم الا كتفرحوني يا البنات ولا ولاد ولا المهم واش غنقول لكم. قسما بالله الا كتلف لي الهضره ملي كنلقى دوك التعاليق الزوينه ديالكم، الا كتلف لي الهضره. وكنشكركم بزاف وكنقولها ونعاود نقولها. كنعطي التحيه للبنات اللي متبعيني وكيشجعوني وتيقولوا لي زيده يوميات امين، زيدي للقدام ان شاء الله يا ربي، احنا معاك. ايوا هادشي اللي كاين اخواتنا. ودابا غنشارك معكم هذا العصير هذا، وسمحوا لي اللي كتوحن تسمح لي بزاف. ها هي اخوتي نقيتها. دابا غادي نقطعها حتى هي طريفات صغار. بسم الله. انا كنقطعها بهذه الطريقه هذه. اي حاجه بغيت نديرها البنات راه كنشاركها معكم. اي حاجه بسيطه وسهله كنقول علاش لا اللي ما نشاركهاش مع خوتي متبعيني. وكنشكركم بزاف ونعاود نقولها، واخا كنتعطل عليكم شويه راكو ديما في البال. دابا هذا صافي نحيدو نخليه جانبا. صافي نقطع هاد الطريفات صغار. هانتوما كنقطعو كامل طريفات صغار باش يجيني ساهل في المونينكس. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي. العصير كيجي خفيف وزويون. صافي كنستمروا كنقطعوا هادشي كامل صافي. ودابا عندي هنا واحد نص كاس ديال سنيده ما عمرش ديال العنبه ها هو صافي. والعصير اللي طحنت قدامكم ها هو مازال في الكاس نيت. دابا البنات غنديروا الديسير ديالنا. بسم الله. غنضيفو ناخذ هادشي كامل البنات صافي ونزيدو له بسم الله. انا باش ما نضركش عليكم هانتوما هاد نص كاس ديال سنيده. ودابا غادي نطحنو
بسم الله. ها هو طحنته، ها هو كما كيبان لكم. هانتوما راه كيجي زويون، تيجي خاتر. دابا ان شاء الله غنقدمو معكم في كيسان باش تشوفوه حتى نتوما كي تيجي. راه تيجي زوين تيجي. بنات العصير ديالي ها هو وجدته في الكاس. عرفتي راه كيجي غزال، كيجي البنات. نتمنىكم تجربوه وتخليوها لي في التعاليق. والحاجه البنات اللي بغيتوها نشاركها معكم كتبوها ليا وخليوها ليا. ودابا ان شاء الله يا ربي غادي نخوي معكم كويس العصير وتشوفوا حتى نتوما كي تيجي. راه بسم الله. ها نتوما البنات شوفوا كي تيجي، راه ما تصفيه ما والو. ها نتوما خوتي، ها هو الكويس بصحتكم وراحتكم. واللي كتوحن تسمح ليا بزاف نخوي الكويس الثاني. هانتوما البنات كيجي غزال، تيجي هو هذاك. كنتمنى يعجبكم البنات وتخليوها ليا في التعليق. واللي بغيتوها نشاركها معكم مرحبا على الراس والعين. وشكرا لكم كاملين وبسلامه عليكم. ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. وما تنساوش يوميه ام امين بجيم جيم جيم. بسلامه عليكم.